انت يا اختي اللي قلتي لي عافاك عتقيني بشي وصفه، راه ولدي تيكح بزاف ومخنوق وعنده نويف وكيسيل. اليوم غنعطيك واحد الوصفه والله العظيم الا اي واحد يدير هذه الوصفه هذه على الضمانه ديالي وغتشوفوا النتيجه من اول استعمال. الا عندكم نزلات ديال البرد يعني كتعانيوا من لا قريب، من الزكام، من التهاب الحلق او الحنجره، من ضيق التنفس، ديروا هذه الوصفه هذه وانا متاكده انكم غترجعوا تشكروني عليها في التعليقات. وصفه راه من اول يوم كتعطي واحد المفعول سحري، غتنساو عليا داك الالام ديال الحنجره، داك الالتهاب ديال الحلق، كذلك داك الضيق ديال التنفس المهم الزكام، الكحه، اي حاجه كانت فيكم ديال البرد راه ما كتبقاش بهذه الوصفه هذه. وهذه الوصفه هي اللي معتمده عندي، وصراحه دابا راه جاي البرد، يعني الفصل راه تقلب، ما بقاش كي كان، ما بقاش ديك الحراره اللي كانت. دابا الجو شويه تبدل، بزاف منا يعني اللي مرضوا، حتى انا مرضت، بنتي مرضات. هاد الوصفه هذه هي اللي يعني معتمده عندي واللي كنستعملها بزاف، غادي نبارطاجيها معكم. وبما انني كيجوني بزاف ديال التعاليق فكنشوف يعني دائما التعاليق اللي بكثره راه كنبارطاجيهم معكم. وبما ان دابا الفصل يعني تبدل شويه قلت غنشارك معكم هذه الوصفه هذه، ونيت المتتبعه تشوفها ان شاء الله وديرها للوليد ديالها. وكما كتعرفوا الوليدات ما كيبغيوش يشربوا لينا الادويه، فهذه وصفه طبيعيه امنه على الصحه ديال الوليدات الصغار، وكذلك يديروها الكبار، الناس الكبار يديرها اي واحد. مهم غنبداو على بركه الله. اول حاجه كما كتشوفوا معايا غادي نحتاجوا التمر. مهم غنستعملوا هنا اربعه تميرات. مهم نتوما ممكن ديروا الكميه اللي بغيتوا، ما كتخسرش الوصفه، ديروا الكميه اللي بغيتوا، غير ما تكثروش عاوتاني بزاف. ديروا واحد القياس هكا ديال رابعه، نص رابعه هكا، نص رابعه هكا ديال التمر، نص رابعه مثلا ديال هذا التين. المهم انا غنوريكم هنايا الكميه. غناخذوا 4 الحبات ديال التمر، وغناخذوا 4 الحبات ديال التين اولا ديال الشريحه، يعني نفس الكميه، 4 ديال التمر، 4 ديال الشريحه، كما كتشوفوا معايا هنا في الفيديو بهذا الشكل هذا. هنا بالنسبه يعني الشريحه راكم عارفين الفوائد ديالها، بالنسبه للناس اللي كيكون ضاربهم البرد، ومزيانه بعدا مزيانه الذات ديالنا، لان فيها بزاف ديال الفوائد اللي كتقوي لنا الذات ديالنا وكتقوي لنا المناعه ديالنا. هنا كما كتشوفوا معايا عندي الزبيب اولا العنب المجفف. كديروا هكا، هانتوما كي كتشوفوا معايا تقريبا 1 معالق كبار ديال الزبيب. هنا بالنسبه للتمر اللي خصكم تعرفوه هو انه تيعالج الالتهاب ديال الحلق 100%، كيقضي على داك الالم ديال الحلق، كيخفف لنا من الكحه ديك اللي كتكون جافه، كذلك تيقلل لنا من المشاكل ديال البلغم اللي كيكون في الحلق، وكيرطب لنا الحلق وكيهدئ لنا الحلق ديالنا من داك الالتهاب. كناخذوا هاد المكونات بثلاثه كما كتشوفوا معايا، واللي هما مكونات بساط بمقارنه، يعني هذه شي حاجه طبيعيه مقارنه الى غتقلبوا على واحد شي حاجه اخرى باش تداواو. هذه شي حاجه طبيعيه، شي حاجه اللي سهله ومتوفره. التمر هنا بالنسبه لهاد المكونات من احسن تغسلوهم، راكم عارفين بالنسبه يعني العنب المجفف، وبالنسبه كذلك للتين المجفف والتمر، من احسن هاد المكونات يتغسلوا مزيان. هانتوما كي كتشوفوا معايا باش كنحيدوا منهم ديك الغبره واي حاجه عادي كيف ما كنبغيو ناكلوهم، ضروري يعني كنغسلوهم. المهم انا غسلتهم هنا مزيان، يعني واحد 3 المرات غسلتهم، وهنا يعني غنديرهم هكا ينشفوا شويه، وغندوزوا للطريقه باش غنحضروهم. هنا بالنسبه للمكون الاخر يعني اللي غنحتاجو في هذه الوصفه اللي هو الثومه. الثومه من احسن، خذوا الثومه حمراء. وهنا اللي بغيت نقول لكم بان هذه الوصفه والله العظيم ما غتجربوها وغتشوفوا المذاق ديالك كيفاش داير. هاد المكونات هادو من بعد ما غادي تشوفوا الطريقه كيفاش غنحضروهم. انا يعني كندير هاد الوصفه وكنعطيها حتى لبنتي، يعني زوينه بزاف. الوليدات ما كيبغوش الثومه، ولكن بهذه الطريقه هذه الوصفه كتجي زوينه وكتجي حلوه، والوليدات غياكلوها لكم، غياكلوها وكتعطي واحد النتيجه زوينه يعني في العلاج ديال النزلات. وبالنسبه للثومه خذوا الثومه اللي تكون حمراء، تكون بلديه، لان الثومه اللي كتكون حمراء بزاف كيكون فيها الدواء بزاف، يعني كتعطينا واحد المفعول اكثر.
هنا بالنسبه للثومه غناخذوا هكا الفصوص ديال الثومه نقشروهم وكنقطعوهم هكا طوال كما غتشوفوا معايا في الفيديو كيفاش نقطعهم. يعني ما غنقطعوهم طوال وغنعمروا بهم هذوك المكونات ديالنا كما غتشوفوا معايا هنا الطريقه. انا غنوريكم هنايا الطريقه. وبالنسبه الا بغيتوا شي وصفه خليوا لي يعني في التعليقات اسفل الفيديو الوصفه اللي بغيتوا، ان شاء الله نشارك معكم اي وصفه يعني طلبتوها مني. راه دائما تنشوف التعاليق ديالكم، كنشوف الوصفات اللي اولا يعني الوصفه يعني اللي عليها اكثر عدد يعني من التعليقات هي اللي كنشاركها معكم. وكيف ما قلت لكم بما ان هذا الوقت هذا داير فيه بزاف يعني هاد لاغريب وبزاف الناس يعني كيكحوا بزاف الوليدات، قلت غادي نشارك معكم هاد الوصفه وتستافدوا منها وتفيدوا بها ان شاء الله غيركم. كما هكا يعني كنقطعوا هذوك الفصوص ديال الثومه بهذه الطريقه. هنا الثومه انا درت هاد الكميه. المهم بالنسبه للثومه ممكن تكثروا، ممكن ديروا كميه اكثر. انا حيت هنا عندي قياس يعني قليل. المهم كما غتشوفوا معايا ممكن ديروا فص واحد من الثومه يعني في كل حبه، ماشي مشكل. صافي كنقلبوا هذيك التين اولا ديك الشريحه نقلبوها من الداخل باش ما تكونش فيها الحشرات ولا تكون يعني ما خصناش ناكلوها تكون فيها شي حاجه. المهم قلبوها وغادي نستمر بنفس الطريقه حتى نكمل هذه الكميه اللي عندي وارجع معكم باش تشوفوا معايا ان شاء الله التتمه. وهذه الطريقه هانتوما كي كتشوفوا معايا طريقه سهله وبسيطه، وهذه الوصفه راه تحضروها غير في 5 ديال الدقائق غادي توجدوها، سهله وبسيطه. ولكن غادي تهنيكم اي واحد يعني في العائله ديالكم، الا عندك وليداتك عندك العائله ديالك، يعني اي واحد يتناول هذه الوصفه هذه راه زوينه. يعني اي واحد حس براسو الحلق ديالو كيحرقو اولا حس بجاه لاغريب بداه يدير هذه الوصفه هذه. هنا كناخذوا التمر حتى هو نفس الطريقه، كنحيدوا ليه ديك النواه ديالو اولا العظم ديالو وتنديروا الوسط ديالو كنديروا الثومه كما غتشوفوا معايا بهذا الشكل. هانتوما بحال هكا بهذه الطريقه. انا درت هذه الكميه قليله لاني مازال يعني موجده هذه الوصفه، يلاه وجدتها من قبل. داكشي علاش يعني مازال عندي الوصفه مصايباها، داكشي علاش ما كثرتش هنايا الكميه. هنا كما كتشوفوا معايا غناخذوا الكسكاس. يعني هاد الوصفه كنفوروها يعني كنديروها في البخار على البخار. كنديروا هاد المكونات تنخليهم تيفوروا. وهنا من بعد ما وجدوا انا رجعت معكم كما كتشوفوا معايا كديروهم غير واحد 15 دقيقه ولا 20 دقيقه هكا ماكسيموم. ها هما دابا وجدوا كما كتشوفوا الشريحه اولا داك التين كل شيء يعني كيولي رطب، حتى الثومه كذلك. بالنسبه للتمر تنحيدوا ليه ديك القشره ديالو. وهنا غادي ناخذ واحد القرعه من احسن تكون ديال الزاج، غسلوها مزيان وحكموها، ومن بعد غادي نديروا فيها هاد الوصفه ديالنا ان شاء الله. مهم تنبداو ناخذ شويه ديال التميرات، شويه كذلك ديال التين، وشويه هكا عاوتاني ديال الزبيب اولا العنب المجفف، وهكا يعني كنخلطوا باش داكشي كيجي مخلط حتى يعني كنديروا ديك الكميه ديالنا كامله بهذا الشكل هذا. ومن بعد ما تنديروا هاد المكونات كاملين تنديروهم واحد القرعه ولا واحد القنينه، الاحسن كما قلت لكم تكون ديال الزاج كتحافظ لينا على الوصفه وصحيه، يعني ماشي بحال شي حاجه بلاستيك. صافي بهذه الطريقه نتوما كيف كتشوفوا معايا. دابا غناخذوا زيت الزيتون. زيت الزيتون
مفيدة جدا للبرد، راكم عارفين، مفيدة للحلق، مفيدة الجهاز المناعي ديالنا، يعني مفيده جدا. وهاد الوصفه هذه راه كتحارب لنا البكتيريا، كتحارب لنا الفيروسات، لان فيها الثومه انتي بكتيريان. هاد الوصفه يعني كتقوي لك الجسم ديالك، فيها التين اللي سبحان الله يعني مذكور في القران الكريم، التين فيها كذلك التمر، يعني كلهم مكونات طبيعيه مغذيه. الثومه راه مفيده بزاف للجسم ديالنا، راه كتحارب لينا كما قلت لكم البكتيريا، كتحارب لينا الفيروسات، وكتقوي لنا الجهاز المناعي ديالنا. هنا بالنسبه لزيت الزيتون ماشي غديروا كميه حتى تعمروا ديك القرعه، لا، غادي ديروا غير واحد الكميه هكا نتوما كما شفتوا معايا بحال هكا. المهم دوك المكونات كلهم يقيسهم داك زيت الزيتون، يعني ما ديروش كميه عاوتاني قليله بزاف، كما كتشوفوا معايا بهذا الشكل هذا. وصافي هاد الوصفه هذه كتجي بهذا الشكل كما شفتوا معايا. ومن احسن ديروها في الثلاجه، ديروها في الثلاجه وغتبقاو كتاخذوا منها معلقه قبل الفطور. معلقه كتخلطوا، كتهزوا شويه شويه الزبيب، شويه عاوتاني التين، وكذلك شويه التمر، يعني كتخلطوا من تهزوا في المعلقه، كتخلطوا وتتاكلوا معلقه قبل الفطور، معلقه قبل الغداء، معلقه قبل العشاء، اولا قبل ما تنعسوا. يعني ممكن تناولوها قبل العشاء، وممكن تناولوها كذلك يعني وراء العشاء قبل ما تنعسوا. هاد الوصفه هذه مفيده بزاف وزوينه بزاف، وغتحسوا بواحد التحسن اللي كبير، ومن اول يوم راه غتحسوا بالفرق. وصفه من اروع الوصفات اللي غادي تجربوهم، وانا متاكده انكم غتستغناو على كل شيء. غتولي هاد الوصفه هذه الا جاكم البرد، جاكم لا قريب، يعني تروحتوا هذا، غتولي هاد الوصفه هذه معتمده عندكم، وخصوصا الوليدات الصغار. وزوينه، عرفتي كتجي حلوه وبنينه وزوينه، والوليدات غادي تعجبهم ان شاء الله بزاف بزاف. كنتمنى لكم الشفاء، وفي امان الله.